هات الباب، سكرته على الآخر وقفلته، حرقت دفتر حساباتي مع موتة اسكندر. يعني حابب تغير وشك؟ ايه. وحياتك كمان؟ لا دابا مسلسلات ملي كيجيب لك كتنوض تعمل الشغل تعاون فعايل. بدي غير رفقاتي وكل يلي بحبهم، حابب غير كل شيء عندي. طيب انا رح احقق لك. ياه ياك شريتي هذاك اليوم؟ كيف جاك مزيان؟ انا تينا بعدا ما فهمتكشي. شريت الثوب تمشي تشري خاه ولد عمو، شريت الصباط تمشي تشري الصباط، تقول غير الشركة ديالي. واقيلا كبرتي على هادشي كنظن. طيبتي شي غدا ولا والو؟ يلا طفيت عليها بنتي. ما نعرفش شنو مطيبه تينا اليوم. تينا اللي كتشاق الطيبة ما كتشوى مع حتى شي واحد. دابا شنو هادشي؟ هادشي ماشي كولو تينا. واسعي واسعي، فين وصلتي فين؟ المشاكل اللي عندي في الدار ما تقدرش تخدم tranquille. انا خدام البال ديالي مع الدار، فيما ندخل الدار عندي مجبر مرا كتسناني، يماك قالت يماك عملت. الحرب عندي في الدار ماشي الوالدة، المراة الوالدة دريوشه عمرها باش كتلي بالمراة، وانا عارفها كترد في قلبها وخوفا عليها بسبب هادشي هذا. دابا بالي مع الوالدة وعارف غنمشي غنجبر شي حاجة، وجيت من هنا خليت مشاكل في الدار، خليت المراة مخسره عام ونص العشرة دابا باقي ما تفاهموش. عرفتي شنو غنعمل؟ لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. الوالدة مزيانه؟ الحمد لله وليد. صحة بخير؟ الحمد لله وليد مزيانه. كيف غيرها؟ الحمد لله، الله يرضي عليك. الله يرضي عليك. مزيانه؟ الوالدة شربتي الدواء ديالك؟ شربت وليدي الله ينزل عليك الرضا. الحمد لله. غير واحد الحاجة وليدي الله يرضي عليك، مراتك راها ما كلاتش. مشي شوف لوليدي شي حاجة تاكلها الله يرضي عليك، راها ما تغداتش. ما تغداتش مرة؟ لا ما تغداتش وليدي، ما تغداتش. شوف لها شي حاجة الله يرضي عليك. علاش؟ الله يرضي عليك الرضا. علاش؟ لا ما عجباتهاش الماكلة وصافي وليدي، ما عجباتهاش الماكلة. واخا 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 انا نمشي نشوف شي حاجة الله يرضي عليك. السلام عليكم. وعليكم السلام. هنا قالت لي الوالدة ما تغديتيش، نجيب لك شي حاجة؟ الصلاة لك مع الدخلة عطاتك rapport. امين الله يهديك. الوالدة قالت لي مشي شري لها شي حاجة راه مسكينه ما تغداتش. اييه كدروش عليك باش تدوخك. ونعرف الشيطان، نعرف الشيطان. انا اسمع علي، خصنا نتفاهموا على هاد الماكلة. يماك عمرها في حياتها ما سقصتني شنو كيعجبني وشنو ما كيعجبنيش، حتى كنسمع انا وكنت كتصفر. كيفاش غتسقسيك؟ تينا تنطنج النهار عاد كتنوض. حيت يماك مسيطرة على الدار كاملة، كون ما كانتش يماك نايمة في الستة يانا. هي الستة بحق العشية. اسمع امينه الوالدة دريوشه وحنينه، تينا اللي ما خصكش تتفاهم معاها. ايه حنينه ودريوشه بالليل ملي كتكون ناعسه، اما بالنهار انا اللي كنقيم معاها. خاين الله وبلا كذوب، قول لي كيفاش كتعامل يماك نتينا؟ كنعاملها مزيان بزاف حيت ما ساكناش معايا. وانا ربي بغى يما تكون معايا وتعيش معايا، وانا فرحان حيت عارف الجنة تحت رجلها. انا تحت رجلي جهنم. وحق الله العظيم هذا العصب ديالك غيخرج عليك بالله. وانا خرج عليا جوج دمارات وانا كنسقط بالعصب ديال ما تغوتشي ما تغوتشي، قول لي انا شنو نعمل باش نريحك؟ نجري على يما خرج الزنقة، قول لي شنو نعمل؟ اسمعني، عندك ثلاثة خوتك كل شهر يهز واحد، انا 3 شهور بعدا انا نكون تاني نتمنى هادشي. واذا ما كنتيش شرطت عليكم النهار الاولي كنتم مجموعين كاملين تينا ويماك وخوتك، قلت لكم الوالدة عايشه معايا وغتبقى عايشه معايا كاملين بكم ما وافقتوا، وهضرتي تينا باقي الكلام ديالك في ودني، قلتي لي يماك يما اللي فرح يفرحني واللي حزني يحزنني. تقلبت الايه، ولا اي حاجة كتقولها يما كتدخل فيها ما كتعجبكش. من نهار اللي جيت لهاد الدار هادي عام ونص باش تفرحها في الوجه ديما. عام ونص. عندك يسحب لك انا ما كنردش بال. رد بالك. لا عارفك كترد بال وفاهم كلشي. شوف شوف، ماشي انتينا اللي تقدر تفرقني على الوالدة، ماشي انتينا. واحد اللي يقدر يفرقني على الوالدة، واحد هو الموت. الموت، اسمع، الموت، ماشي انتينا. والله ما تقدر تفرقني على الوالدة، انا كنقولها لك. شنو كتعمل الوالدة؟ شنو كتعمل؟ انا سمعت كل شيء وليدي، مراتك من حقها تعيش في دارها مرتاحة. خليني وليدي نمشي في حالي، خليني من حقها وليدي، من حقها. ما غتخرجش من هنا، هذه الدار ديالك. انا شكون اللي عملني؟ ماشي انتينا اللي عملتيني. ما غتخرجش، وهذا الخطا ديالي، انا اخترت اللي عجبتني، ما اخترتش اللي تصبر معاك. حق انا غنصحو دابا، غنصحو. امينه لبس عليك وجمع حوايجك، راك مطلقه مطلقه.